في سر ما بيحكي لك إياه أي أستاذ قبل الامتحان. وقف لحظة، أنت هلأ قبل امتحان التاسع بيوم شو عم يدور ببالك؟ خوف؟ طبيعي. ضغط؟ طبيعي. إحساس إنك ما درست منيح؟ إيه هذا الإحساس كل الطلاب بتحسه، حتى الأوائل. بدي أحكي لك شيء ما حدا رح يحكي لك إياه. التاسع ما له امتحان ذاكرة، التاسع امتحان قرار. القرار إنك تقعد هالليلة ساعة إضافية بدل ما تفتح الموبايل. القرار إنك تنام بوقتك لأن دماغك محتاج يرتاح. القرار إنك تدخل القاعة وإنت عاطي كل شي عندك. وبعدين لما بتمسك ورقة الامتحان خد نفس عميق، اقرأ الأسئلة كلها أول شي. الجواب اللي بتعرفه حطه بالأول، واللي ما بتعرفه خليه لآخر الوقت، ولا تخلي سؤال فاضي أبداً حتى لو كتبت نص جواب. انت مالك رقم على ورقة، انت شخص اشتغل وتعب وصحي بكير وسهر ليالي. روح بكرة وعطي اللي عندك، وبعدها اترك الباقي. إذا عندك أخ أو صديق عنده امتحان تاسع بكرة شاركه هالفيديو هلأ، بتكون فدته أكتر من أي كلام. واحكي لي بالتعليقات شو أكتر شي عم يضغطك هلأ، رح أرد على كل التعليقات.